صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم فيديو جديده في القناه ديالي. اليوم السبت، قلت علاش لا دوزوا معايا النهار، واخا ما نديرش زعما شي حاجه فريمون سبيسيال، ولكن دوزوا معايا النهار ديالي الروتين الحقيقي نتاع نهار السبت. بقاو معايا باش نشوفوا فين نكملوا لا فيديو حتى الاخر. غادي ان شاء الله عندي رونديفو مع لا بنك ديالي، بغيت نبدل لا كارت كيشي ديالي. دابا عندي رونديفو مع 11 هذه 11 قل 25، ما عرفتش واش غنوصل في الوقت ولا لا. المهم انتما معايا. قربت ان شاء الله نوصل البنكه. عرفتوا شنو السميخلي السميخلي المود ديال البرد. دابا على 10:55 انا ان شاء الله قريبه البنكه. شوفوا هادو عجبوني ترو مينيو. هنايا كاينه حتى لا بنك، نوريكم شي شويه المدينه. لا راه هي البنكه ديالي. هي هذيك ان شاء الله نشوفها منين نقطع. راه هو الباساج بياطون، انا غادي نقطع منه. المهم البنات دابا ساليت الرونديفو ديالي. دابا غادي نديكم ان شاء الله معايا لواحد البلاصه اللي كتعجبنا كاملين كنموتو عليها، هي اكسيون. المهم نمشيو نضربوا دوره كاملين، نشوفوا شنو جديد اللي كاين تما، واش كاين شي حاجه مزيانه ولا لا. المهم ها نتوما معايا.
صافي البنات انا وصلت. اي طوموبيلتي بيلتي مسكينه اللي ضحكات عليها نبلوكيها. صافي هنايا ساكنه، هادي هي العماره ديالنا، ساكنه في ليطاج الاخراني كاع. الناس اللي عندي في انستغرام عارفيني ساكنه في 12 ايطاج. الله ايوا جا دابا ما جبد لنا الساروت، نجبدو من الصاك. الا صونيت على راجلي حيح عليا، اللهم نجبد ساروتي. هانتوما ساروتي فيه سميتي وئام، جابتو ليا ماما من العمره. شكرا مامي. كوكو لي في هو نازل. نعاود نبركو ماناش خاسرين. حبس في 7 ايطاج. المهم نتسناه. هي عمارتنا. سلام. صراحه مخيره في هاد العماره هي داك المرايه، راه هي ديما مقابله معها كنتصور. وفي الاخر البنات ما كتبش كاع نطيب الغدا في الدار، شهيت لاغاكلات قلت لراجلي واش واخا ناكلو اليوم لاغاكلات في الغدا. قال لي الا فيك ما تمشي تقطاي سيري تقطاي لها. صافي وانا جيت دابا تقديت ليه هداكشي اللي خاص، وغادي نمشي ان شاء الله غير نحط هادشي هذا في الطباسل وندير بطاطا تسلق وصافي، وغادي نتغداو بلاغاكلات ان شاء الله هذا النهار. وهذا هو الغدا ديالنا، هو واجد زعما راني حداقيت. هذاك الشيء كلشي اللي من تحت راه غير الدواء ديالي. دي السلام عليكم، دي السلام عليكم aux filles qui me suivent sur qui vous suivent. انتم راه il est gentil mon mari قال لكم السلام عليكم، بس ça sera sur YouTube hein. Fais gaffe hein. On va entendre ta voix. Dis le plus fort السلام عليكم. Mais si vas-y vas-y wesh. المهم دابا حنا غادي ناكلو ان شاء الله، نعمرو كرشنا مزيان ونتلاقاو من بعد باش نوريكم شنو خديت من اكسيون. نقولوا ا تو سويت. دي ا تو سويت. Voilà, c'est moi. Normalement, tu squattes devant moi, tu peux pas squatter devant toi. De quoi? Comme un fromage. Bah c'est bon, il a fondu le mien. Tu peux le sortir s'il te plaît? Ah, il a brûlé carrément. Je vais rajouter un peu de crème fraîche avec, je crois, non? C'est pas mieux? Pas pour qu'il soit un petit peu gras ou... ودابا البنات وصلنا للمرحله المهمه في هذه الفيديو اللي غادي نوريكم فيها شنو شريت من اكسيون. صراحه هادشي هذا اللي شريت ماشي ليا، هادشي وصوني عليه بنات صحاباتي في المغرب، شريتو غادي نصيفطو لهم حيت راكم عارفين اكسيون ما كايناش في المغرب. المهم غادي نبدا باش نشارك معكم كاع داكشي اللي خديت. كاينين هاد الخدادي هادو، هاد الخدادي كاين لارجونتي وكاين دوغي وكاين هاد لا كولور هادي بحال البرونز دايره. هادو خدادي كيتحطوا فوق لي كانابي، تحطوا فوق السدادر، تحطوا فوق اي حاجه يعني بولا ديكوراسيون، وكيتبدل لهم اللون. بحال دابا هادي هكايا فيها الدوغي والكحل، كتقيس بحال هكايا كيتبدل اللون. داك لو ستيل عاد ولا نتاع لي بايتي كيتبدل لهم اللون. كاينه هادي حتى هي اللي ارجونتي حتى هي كتولي فيها الكحل، وهادي حتى هي لا ميم شوز. المهم هادو خصني دابا ننظم راسي باش ما نتخربقش حيت الروينه غادي ندير. كاينين هاد لي اوس هادو نتاع لي كوسان،
هكا كيكونوا رطيبين. كاينه هاد لا كولور هادي غوز بودري، كاين هاد لو غري هادو غزالين في الملمس ديالهم تيحمقوا رطبين بزاف. كاينين هادو، كاينه هاد فحال هذيك الكريزو هي في البلون كاسي. هكايا جوجات في البلون كاسي. المهم جوج من الوحده، جوج زعما من الشكل هكايا. كاين هاد هادي لاصقه بغات تخرج هي الاولى. كاين هاد البلاطو هذا هو داير بحال هكا بلاطو يعني عادي من الجناب، وفيه هنايا مرايه بحال هكايا كبير. كاين هذا كاين هاد لي سيت دو طابل، هما سيت دو طابل وهما دايرين بحال فوغور، دايرين فوسفورور بحال هكايا. كاين في الغوز بودري، في الغوز بودري كاين في الكري وفي البيض. صراحه تيجيو زويونين. انا حاطاها فوق الطبله نتاع الكنابي، جايه زوينه، حاطاها وحاطه فوق منها لا ديكوراسيون. المهم جوجات من الوحده. شنو كاين اخر؟ كاينين هاد لي بلاطو، هاد لي بلاطو هادو فيهم هاد لو ديتاي هذا هكايا، ومن هنايا حتى هما مرايه. كاين 3 تاع القياسات، هذا المويا والصغير، ودابا نوريكم عاوتاني نوريكم حتى الكبير ديالهم. قلتلكم بالكحبه في هذا الفيديو. كاينين هاد الحجر هادو اللي تيزوقوا بهم لي فاز، ولا دوك الكويسات اللي كيديروا فيهم الشميعات وداكشي، كديروا وسط منهم هادو عاد كتحطوا الشميعه من الفوق وداكشي كيعطيو ديكور زوين. المهم كاين هادشي. كاين هاد لي دو بوتي تيروار كيديروا فيهم لي بيجو، يتحطوا هكا فوق لا كومود ولا فوق لي طابل دو جوفي ولا شي حاجه، كتحطوهم وديروا وكيجمعوا لكم زعما لي هكا لي بيجو ديالكم ولا شي حاجه. المهم زوينين كيجيو في الديكور. حتى هما فيهم هاد اللعيبه هادي بحال لا فوسفورور، يجي بحال لا فوسفورور. شنو كاين اخر يا ربي؟ كاين البنات هاد الطباصل هادو ايطاجير بحال هكايا، كتجي فيها 3 كولور، فيها البيض الخضير والغوز. وباش زوينه هي انها براتيك، يعني حتى في الباكاج وداكشي ما غاديش تشد البلاصه بزاف. هكايا كتحطوا فيها لي كايك وداكشي، كيجيو زوينين في الحطه. انا عندي ها هي وحقا عندنا ترونسبارونت، ما كانش لقيت هذه الملونه. غادي نجبدها غادي تدير لي روينه. ها هي فين حطاها، هذيك عندي انا ترونسبارونت، ما كنتش لقيت هذه اللي ملونه، ماشي هذه اللي ملونه عجبتني اكثر، جاي زويونه. كاينين هادو كرادات هما نتاع البلاستيك، وشوفوا المنظر اللي دايرين فيها، جاي بحال راه كاينين هاد الكرادات هادو هما نتاع البلاستيك، ولكن شوفوا المنظر اللي دايرين فيها، جايين بحال سميتو شو تنبان جاي بحال الرخام، وهي راه غير تاع البلاستيك. هادو صاحبتي بغات منهم جوجات. شنو كاين اخر؟ شنو كاين؟ هاكم على كيسات البلاطويات هادو كاين فيهم الصغير والمويا والكبير بحال هكايا، كيجيو 3. شفتوا تيجي منظر ديالهم غزال. سمحوا لي البنات والله لا، ولكن الكحبه لا دينا لها. كاينين هاد شمعدانات هادو بحال هكا، كيجيو هكايا دوغي، هما نتاع الخشب في الدوغي، جاي زوينين. المهم هادو راه شفتوهم 10 قال لي كانوا داك البلاصه ديالهم هزيتهم. المهم صاحبتي اللي بغاتهم خرب ليا البلاستيكه، خصني نحيدو بحيت دايرهم هما من فوق داكشي كلشي،
يا لطيف. عرام ربي البنات ما تشوفوا. عرام يلا شكون بغى يلا انا تنفرقهم. ها نتوما مازال ما ساليتش. ها عاوتاني اوب صافي. ها يلا شكون بغى. شكون بغى الشمعدانات وجدوا الشمع السيد. كاينه البنات هاد الباكيه هادي فيها قرادات، هما صغارين ولكن كل وحده تديريها الحاجه. هنايا راهم راهم راسمين هنايا حوته، هنايا راسمين اللحم، هنايا ما عرفت شنو داكشي بحال الخبز وداكشي زعما، وهنايا الخضره. يعني كل لون كتخليه لداكشي اللي كيصلح. كيجيو بحال هكا براتيك تيكونوا وتحطوا في الكوزينه. راه عندهم علاش تيتحطوا، عندهم هاد السوبور هادي ديالهم، هاد السوبور عليه تيتحطوا وزعما ما تيشدوش البلاصه وداكشي. كتخليهم او ميم طون بحال لا ديكوراسيون. سمحوا لي او ميم طون بحال لا ديكوراسيون. ويعني كتخدميهم كل حاجه ديالهم، كل وحده ديالها. كاين البنات هاد البواطات هادو حمقوني. هادو دي بواطا بيجو. حيت رانا ناخذ جوج من اللون دونك درت غنزي وحده باش نوريكم. كاينه في لو دوغي فيها حتى هي داك سميتو داك لي بايت كيتبدل لهم اللون. يعني ديرها كا تولي في لون اخر. ما عرفتش هادي انا لون غادي تولي مي بون حيت ما مقلوبينش. بغيت نخليهم هكا بلاستيك سومي البنت بحال هكايا. هي بواطه تاع الموبرا مغلفه بالموبرا وكيجيو من الداخل بحال هكا دايرين فيهم بلاصه الخواتم وداكشي هكا. شفتوا هنا فيهم بلاصه الخواتم وداكشي. المهم كاينه هادي، كاينه الغوز. ها هي الغوز كتقلب وتتولي كري. ها هي لا سميتو لي بايت ديالها. وكاينه في النوار زوينين فنين والله الا خالتي بزاف لي بيجو. كاين هذا شريته هي انا، هذا ديال الطحين. يعني كتكونوا تنديروا شي هكا شي حاجه كنبغيو ندردروا الطحين. من الاحسن هذا باش ما تبقايش تهزي بيدك. قتلاتني الكحبه. المهم هكايا وكاينين هادو البنات هادو تنحطوا عليهم الكيسان. الا كان عندك شي واحد بغيتي تحطي له كويسو حتى تاع القهوه ولا تاع اتاي ولا شي حاجه. يعني بلاصه ما بغيت كاع نقول بلاصه ما يقطر الكاس ديالو. يعني كتحطي له هذا، كتحطي له وحيده حداه بحال هكايا، تحطي له فوق منها الكاس. منها كيجيو زوينين بشكل، ومنها يعني تيبروتيجيو لك الطبله ولا لاناب ديالك ولا شي حاجه. وكل باكيه فيها 6 بحال هكايا. وكاينين بزاف نتاع لي ديزاين هادو، راه غير اللي عزلات صاحبتي. صافي هادشي اللي كاين. وي صافي وريتكم كلشي. المهم هادو هما لي زاشا اللي درت في اكسيون. صراحه عندهم داكشي زوين ولي بري ريزونابل. اي حاجه حليتي عليها فمك كتلقايها. المهم صافي دابا الليل هذا طاح الظلام النيت. المهم دوزتو معايا النهار كامل. شكرا بزاف لكاع الناس اللي كيشوفوا هاد لا فيديو هادي. شكرا بزاف على المتابعه ديالكم. ما تنساوليش لي لايك عافاكم ولي كومونتير باش تقولوا لي واش عجباتكم لا فيديو ولا ما عجباتكمش، واش هاد النوع تاع لا فيديو كيعجبكم، تاع لي فيديو كيعجبكم ولا لا. المهم دابا ما بقى صراحه حتى شي حاجه دو سبيسيال غادي نديرها في النهار ديالي. صافي دابا طاح الظلام. العشاء غادي يجيبوه من الزنقه. حيت الويكاند كنبغيو ناكلو شويه الماكله نتاع الزنقه وداك الشيء. صافي وان شاء الله غادي نعسو نرتاحو. غادي نوض دابا ان شاء الله نمونطي لا فيديو ونحاول نحطها لكم اليوم النيت باش تبقاو زعما معايا اجور ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. شكرا بزاف لكم البنات على المتابعه ديالكم. شكرا على لي جيم ديالكم. شكرا على لي كومونتير. وصراحه كتشجعوني بزاف. وهذا ومازال ان شاء الله جاي جديد في القناه. ودائما كنتمنى نكون عند حسن ظنكم. شكرا بزاف ليكم وما تنساوش كنبغيكم بزاف كاملين. وحتى لا فيديو الجايه ان شاء الله. تهلاو فراسكم بزاف. سلام.